حبيبي شكو؟ شو ما رايح للدوام؟ لا شو حسيت روحي شوي تعبان، فقلت خل ارتاح بالبيت اليوم. اي لا ارتاح ارتاح. إيه. جسمك كمل، حق عليك ارتاح. اي فدوى عينك. صدق حبيبي، بما انه اليوم قاعد وما عندك شغل وماخذ اجازه، بلكي تصلح لنا هذا شوية عطلان. هاي جبت لك درنفيس. هسه وقتك الخاطرة الله. اي صار. هبيني. حبيني. اي كهبيني. وايه. ما تستحون؟ جاي تسوون؟ حبيبي عندنا شوية هاي الطبلة الكرسي مالتها خربان، بلكي تصلحها ما دام اليوم قاعد وما اخذ اجازه. اي خلنا اكمل هاي واسوي هاي. يلا ما يخالف. طيب مجال. صدق حبيبي، شوف ان هاي القنينه يراد تترسها، صار لها فترة ما متروسه، بما ان اليوم قاعد وما اخذ اجازه. الله لا ينطيك. دخليها هنا، انا بس خلي اكمل، خليها. يلا. خليها. صدق حبيبي نسيت. انا على ابو حبيبي لزقت. الغسالة خربانة، بلكي تشوف لنا اياها بما انه اليوم قاعد وماخذ اجازه. عليك وعلى هلك. صار اكمل هاي اللغوه واروح عليها. حبيبي عندنا البيتونه القلوب مالتها خربان، بلكي تصلحها بما انه اليوم قاعد وماخذ اجازه. صبرني يا ربي. صار بعيني. صدق حبيبي، على وهلك لزقت هاي شلون؟ اكو غراض بالمخزن، بلكي تصعدهن بالسطح، صارهن فترة هناك، بما انه اليوم قاعد وماخذ اجازه. لا ام نعيم بروح ابوي، خليني سالم. صار بعيني. ها صدق حبيبي، اختي عيب والله اكلت راسي، تقولي رجعونا الصوبات، توديهن اليوم بما انه قاعد وماخذ اجازه. إيه. ايه راح توديهن؟ لا اروح للدائره اقطع الاجازة مالتي، انا مال اجازه وانت هنا. لعد بلكي بطريقك تنزل الزوليه من السطح. يبا.